صباح الخير يا أصدقائي ومتابعيني الأعزاء، صباح مفعم بالأمل والتفاؤل. أتمنى لكم يوما مليئا بالإنجازات والنجاحات. تذكروا دائما أن كل يوم جديد هو فرصة لنكون أفضل، لنحب أكثر، ونسعى لتحقيق أحلامنا. ابقوا متفائلين واحتفظوا بابتسامتكم فهي سر قوتكم. ولنتذكر أن السعادة تكمن في الأشياء البسيطة، في اللحظات التي نقضيها مع من نحب. صباحكم جميل كقلوبكم النقية. ابدأوا يومكم بطاقة جديدة وانطلقوا لتحقيق أهدافكم بثقة. كل الاحترام والتقدير لكم جميعا.